Sûr, le match ما كانش ساهل، كنا لاعبين contre منتخب اللي جاي من بعد خسارة وحنا جايين من بعد تعادل، donc le match ما كانش عندنا ساهل. Les consignes تعطاونا que خصنا نربحوا هذا le match باش ما كان، ب le jeu، بكلشي. Donc الحمد لله قدرنا نتفوقوا عليه من بعد ما تماركانا le but الاول. Donc حاولنا نرجعوا في le match deux fois. هادشي كيدل على ان l'équipe عندها شخصية قوية وقادرة تسيطر على le match. Donc الحمد لله جاب ربي التيسير وقدرنا ناخذ 3 points، اول 3 points لينا في البطوله. كيف كتعرفوا، في اي ماتش كنلعبوا كنحاولوا نمشيو match par match. Donc الحمد لله بعدا les 3 points، دابا غنرتاحوا ونفكروا في le match الجاي ونشوفوا الخصم ديالنا، نعرفوا les points faibles، les points forts comme d'hab، وديك الساعة نسمعوا les consignes اللي غادي تعطاونا باش نقدروا نطبقوهم.